سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا ملاح، يلقاكم هذا الفيديو بخير وبصحة جيدة. هاني وليت لكم بوصفة جديدة. اليوم راح نحضر مع بعض وصفة زيت الضرو اللي الفوائد تاعو هايلة للجسم. يستعمل لعلاج السعال الربو، حيث يوسع الشعب الهوائية، يخلصنا من البلغم، يخفف من الكحة والسعال. هو مضاد للالتهابات الرئوية، يهدئ الجهاز التنفسي، يخفف من الحساسية الصدرية، ويسهل عملية التنفس. ثاني يستعمل لعلاج مشاكل الجهاز الهضمي، يخفف من حموضة المعدة ويعالج تقرحاتها. ويستعمل لتحسين صحة البشرة، يرطبها، يعالج حب شباب، ويعزز التئام الجروح. يقوي المناعة إذ أنه غني بمضادات الأكسدة ومضادات الالتهاب. إذا باش نحضروا هذا زيت الضرو، نسحقوا الضرو بطبيعة الحال، ندو هكذا التيج، نغسلوهم مليح مليح باش نحيو كاع هذاك الغبار اللي يكون فوقها والحشرات الصغيره اللي يمكن ما نشوفوهمش بالعين. كي نغسلوه حاولوا نتوما تقطروه مليح مليح من هذاك الماء. انا كنت مزروبه باش نحضر هذا الوصفه ونشفتو غير هكا بالبابيي. نتوما قد خلوه يقطر حتى يروح له كاع هذاك الماء، وزيد نشفوه هكا شويه باش ما يبقاش فيه الماء. نسحقو هكا بلارة بلغطة تاعها باش نحضروا فيها هذا الزيت. نديروها في الماء سخون باش نعقموها، من بعد نشفوها مليح مليح. ننحيو هادوك الوراق تاع الضرو كما راكم تشوفوا في الفيديو، ونديروهم في هادوك البلارة. نحيو برك اللي ملاح، اللي تلقاو فيهم هكا ماشي ملاح ولا يابسين ولا حاجة نحوهم. خيروا الوريقات الملاح برك. نسحقوا كميه قيس ما نعمروا هذيك البلاره. نتوما حضروا الكميه اللي تحبوها، بصح ما تحضروش كميه كبيره باسكو هاد البلاره راح ناكلوا غرفه صغيره في النهار، يعني ما ناكلوش منها بزاف، بصح حضروا على حساب الافراد اللي يحبوا يستعملوها. هذه حاجه مليحه وما تفسدش، يعني تشد معنا فتره مليحه يعني. جاب لي ربي من العام اللي فاتت فيه الكورونا علينا ولا قريب ولا مرض يخوف. بكري كنا كي تشرب دواء وتبرى ما يوليش هذاك المرض ماشي زعما سمانه زوج سمانات تولي مريض، يولي لك هذاك المرض، تولي الحمى، تولي السعله. في هاد العوام الاخرى والله الحاله راهي تخوف. بصح نقول لكم حاجه، هاد الوصفه الصح مليحه اللي عندهم العزم، مرضى الربو، بحيث راهي توسع الشعب الهوائيه. بصح ما تحبسش هذاك الدواء تاعك اللي عطاه لك الطبيب اللي في ناحيته كامله وهو يقرا باش لقى هذاك الدواء. ما تخليش وتجي تشرب هذا الزيت تقول بديل، حاجه ما تبدل بلاصه الدواء. نقولها لكم، اشرب الدواء تاعك، بصح في خطرات هذاك الدواء ما ينحيش المرضى 100%. ولا تقدر تعاون بحاجة طبيعية. الوصفات الطبيعية نقولها لكم دايما، ما تعوضش الدواء تاع الطبيب، ما تعوضش استشارة الطبيب. نقولها لكم انا اللي نمد لكم الوصفة ونقول لكم بداو بالطبيب. واللي عنده الربو ولا يمشي بهديك لابومب غير يستعملها، ما يحبسهاش، يشوف واش يقول له طبيب، ما يشوفش وصفة في اليوتيوب يقول هذه مليحة للربو والسعال يروح يخلي هذاك الدواء ويروح يشرب حاجة من هذه الخلطات الطبيعية. نزيدو كاس تاع الزيت لهذيك اوراق الضرو، زيت زيتون، نستعملو زيت الزيتون. يا حبذا يكون هذاك زيت الزيتون البكر. نغطيو هذوك اوراق الضرو بزيت الزيتون. هذيك البلاره عندها الغطاء، ما نغط... كي نديرو هذاك الغطاء ما نغلقوهش بزاف بزاف. ونجيبو كاسرونه نحطو فيه هذيك البلاره. ونزيدو الماء يكون بارد من الروبيني، ماشي ما سخون زعما. ونزيدو حتى نلحقو مستوى هذاك الماء يلحق المستوى تاع الزيت داخل البلاره، بالك ويدخل هذاك الماء في البلاره.
ما تزيدوش الماء سخون من الاول باسكو البلاره هذيك راهي تاع زجاج، لازم بلاره تاع زجاج، ما قلتهاش من الاول بصح لازم البلاره تاع زجاج. واذا زدتوا لها الماء سخون راح تطرطق. لازم مع الاول كامل نبداو بارد في بارد، البلاره بارده وهذاك الماء يكون بارد، هكا كي نحطوها فوق النار ما تطرطقش، ما يصرى والو لهذيك البلاره تاع زجاج. هنا زدت شويه تاع الماء باش نلحق النيفو تاع هذاك الزيت. نديرو هذيك الكسرونه فوق النار تكون متوسطه حتى تبدا تغلي، وننقصوا للنار لو ماكسيموم، النار تكون هاديه. نخليوها 30 دقيقه، نص ساعه نخليوها وهي تغلي، من بعد نطفيو للنار ونخليوها حتى تبرد تماما. ما نحيوهاش من هذاك الماء، نخليوها هكاك حتى يبرد هذاك الماء وتبرد هذيك البلاره. هنا بعد مرور 30 دقيقه خليتها بردت، ها هي ولات بارده، حكمتها بيدي عادي. هذاك الزيت تغير اللون تاعو شويه. تقدروا تستعملوا الزيت هكا اذا كنتم مزروبين باش تستعملوه، كنتم يعني مرض وسحقيتوه في الدقيقه تاعها، تستعملوه هكذا عادي، راه هذاك الضر وطلق في هذاك الزيت الفوائد تاعو. اذا حبيتوه كونسونطري اكثر من هكا، تقدروا تديروه في البابي الومنيوم، تغطيوه مليح مليح، تغطيو هذيك البلاره باش ما يفوتهاش الضوء كاع، وتخبيوها في بلاصه مظلمه 3 ايام. 3 ايام باش يولي هذاك الزيت كونسونطري اكثر من هكا. نتمنى تجربوا هذه الوصفه، راح تعجبكم وراح تساعدكم ان شاء الله. جربوها وردوا لي بالاخبار. كي يفوتوا 3 ايام، الحق انا ما خليتهاش 3 ايام باسكو كنت مزروبه، درتها ليما مريضه مسكينه، درتها لها وما سنيتهاش 3 ايام. وانتوما كي يفوتوا 3 ايام نحيو هذاك البابي الومنيوم وصفيوها من هذوك الورق تاع الضرو، هنا يكون الزيت جاهز يولي كونسونطري. تصفيوها، تنحيو كاع هذوك الوراق، تريكوبيريو غير الزيت وتستعملوه. طريقه الاستعمال كيفاش تستعملوا هذا الزيت؟ اولا ما ننصحش تعطوه للدراري الصغار، بالرغم من انه كل شيء طبيعي، زيت الزيتون عادي يشربوه الدراري الصغار عادي، والضرو طبيعي، بصح انا دراري صغار ما نحبش كاع هادو الخلطات وكلش، نخاف عليهم، خاصه ما نعرفوش اذا عندهم حساسيه للزيوت هادو، زيوت كونسونطري ولا، الور ما نجربوش في الدراري الصغار، يشربوها الكبار عادي، حاجه طبيعيه تنفعهم وما تضرهمش. اذا كيفاش نستعملوها؟ تشربوا مغرف صغيره الصباح على الريق قبل ما تاكلوا، ولا تشربوا اي حاجه وتستناو واحد الساعه ولا 2 سوايع باش تاكلوا، والا تستعملوها في الليل قبل ما ترقدوا بعد ما تكملوا الماكله وكلش، ما تزيدوا والو من بعد ما تاخذوا هذا الزيت. تفاهمنا؟ ويمكن تاني تدهنوا الصدر تاعكم ولا الرقبه تاعكم بهذا الزيت، تدهنوا به، تسخنوه شويه في يديكم، تدهنوا به هذيك المنطقه الصدر ولا الرقبه. وثاني للبشره، قلنا ياك يستعمل للبشره باش يرطب لك البشره ولا يعالج لك حب الشباب، ولا تدهني تاخدي هكذا قطرات منه تدهني به البشره تاعك في الليل قبل ما ترقدوا، وفي الصباح كي تنوضوا تغسلوا وترطبوا وتستعملوا اكران توتال، باسكو هذا زيت وكي تتعرضوا للشمس يسمر، تولي سمراء. اما بالنسبه للقولون والمعده وكلش ثاني نفس الشيء، تشربوا ما غير منه في الصباح على الريق ولا قبل ما ترقدوا. هذه هي الوصفه تاعنا تاع اليوم، نتمنى تكون عجبتكم، ونتمنى تشتركوا في القناه تاعي، تدعموني باش نقدم لكم المزيد من الوصفات الطبيعيه والمزيد من الفيديوهات. نقول لكم تبقوا على خير وتهلاو في رواحتكم. انا نلقاكم في الفيديو القادم في موضوع جديد ووصفه طبيعيه جديده. سلام.